Salam alaikum wa rahmatullah, j'espère que vous allez bien. Donc, je vois l'application numéro 3 بالنسبة l'algèbre 1 pour la méthode de Gauss. Donc, il est surtout de résoudre par la méthode de Gauss le système suivant en discutant suivant la valeur du paramètre m. يعني خاصني هاد la résolution ديال هاد le système هذا نديرها على حساب la valeur ديال البارامتر m. D'accord. Donc, كنا كنعرفوا la méthode de Gauss اشنو كنديرو شفناها في لي فيديو اللي قبل. هاد لا لين الاولى كنسميها البيفو دو غوس. دونك ما كنقربش ليها لا لين 2 و بيان لا لين 1 ما كنقربش ليها. دونك غادي نحطها سيتادير غادي نكتب اكس بلس اش بلس ايكغيك بلس ام زد ايكال 1. هادي سي لا لين 1 اللي كتسمى لو بيفو دو غوس. هنا ما كنكتبش لا لين 2 وانما كندير ال 2 بريم اللي هي اش. قلت لكم كتاخذ الكويفيسيون ديال لا لين 2 كتضربها في لا لين 1 وكتاخد الكويفيسيون ديال لا لين 1 كتضربها في لا لين 2 وكدير لا ديفيرونس بيناتهم. يعني هادي شنو غادا تكون؟ هنا واحد عندك هنا واحد اكس، يعني غتكون عندك واحد في ال 2 اللي هي ال 2 ياك، موان 2 في ال 1 موان افيك الموان سي بلوس، دونك غتكون بلوس 2 ال 1. الوغ كنمشي كنحسب هادي، غنحسبها هنا وغنمسحها. دونك شحال هي ال 2 بريم؟ هي L2 اللي هي شحال؟ اللي هي موان 2x. داكوغ. بلس h دونك سي بلس m او كاري. نحاول نديفلوبيها، نحاول نديفلوبيها الله يرضي عليك. صافي نحاول نديفلوبيها. غتبقى عندك m او كاري y موان m y موان 2 z moins 2z, d'accord, plus 2L1. Donc, plus 2x, plus 2y, plus 2mz. اش غتساوي لك؟ دونك غادا تساوي لك موان 4 بلس 2 اللي هي شحال؟ اللي هي موان 2 ايكال موان 2. الوغ مشات موان 2x مع بلس 2x، مشات 2y مع موان 2y، اش غيبقى عندك؟ دونك شوف هنا غيبقى عندك ام او كاري y موان ام y موان 2z بلس 2mz. الوغ غادي نفاكتوريزيو y، غتبقى عندك ام او كاري موان ام فوا y بلس اش 2m moins 1, d'accord, ou bien moins 2 fois z égale moins 2. دونك نقدر نفاكتوريزي هنا بالدو الا بغيت نخرجها، اش بقى عندك ام موان 1 فوا زد اش غتساوي لك؟ غتساوي لك موان 2. سي كلير. دونك شوف معايا اش غيبقى عندنا في لا لين 2. دونك غتبقى عندك ام او كاري موان ام فوا y plus 2m moins 2 fois z اش غتساوي؟ غتساوي موان 2. دونك هذه هي، انا شي نحيدو هذه من هنا، هذه هي L2 بريم. دونك هنا غنكتبو L3 بريم ياك، L3 بريم في نفس البلان. كناخد الكويفيسيون ديال هذا كنضربو في هذا وديال هذا كنضربو في هذا وكندير لا ديفيرونس بيناتهم. دونك هنا غادا تكون عندك هي هذه قلنا L2 بريم، دونك غتكون هي L3 موان L1. دونك نحسب L3 موان L1 اللي هي L3 بريم. دونك L3 بريم غادا تساوي لك L3 سي x plus y plus z moins x moins y moins m z égale 1 moins 1. دونك غتساوي لك 0. سي كلير. دونك غتمشي x مع الاكس وغادا تمشي y مع الاي. دونك اش غيبقى عندك؟ غتبقى عندك دونك سي 1 موان ام فوا زد شحال كتساوي؟ ايكال 0.
داكوغ، لان هادي 1 دونك هنا سي 1 وهنا سي 1. دونك هنا اش غادي نكتبو بلي 1 موان ام فوا زد ايكال 0. الوغ دابا غادي نديسكوتي سولون لا فالور دو ام، يعني على حساب ام شحال كتساوي. غادي نمسح تما الشباب داكوغ، وغادي نديسكوتيو سولون لا فالور دو ام. سينو هنا شوف، هنا دير 2 ماشي 1. هانتوما هنا نديرو 2 الشباب صافي، صحاو هادي ديرو ليها 2. دونك هنا غتبقى عندك 1 فوالا صافي. غير بلاصة هاد 2 ديرو 1، بلاصة 1 ديرو 2. دونك هنا غتكون ايكالا 1. المهم هادي غتكون ايكالا 1. غادي نمسح هنايا. الوغ يلا، دونك غادي نديسكوتيو سولون لا فالور دو ام. الكال الاولاني غادي ناخد ام ايكالا 1. اش غادي ناخدو الا كانت الام ايكال 1؟ يلا بروميي كا هو هذا. دونك غادي نحاول نديرها بالحمر. بروميي كا ام ايكال 1. دونك اش غيبقى عندك؟ يلا بيفو دو غوس غادي يبقى هو غتكون عندك اكس بلس ايكغيك بلس زد ايكالا 1، لان الام هي 1. الوغ هنا اش غنلاحظو؟ غتكون عندك 1 او كاري ناقص 1 هي 0، دونك غتولي عندك 0. هنا غتكون 1 دونك 2 موان 2 سي 0. اش غيبقى عندك؟ غيبقى عندك بلي 0 كيساوي موان 2، وفي الثانية غتبقى عندك بلي 0 ايكالا 1. واش هادي ممكن؟ لا، سي امبوسيبل هادي. دونك سو كي امبوسيبل اي دونك لونسومبل دي سوليسيون في هاد لو كا ما غتكونش عندها سوليسيون، يعني اونسومبل فيد، مجموعة فارغة. داكوغ، دونك غادي نكتبو بلي هذا غير ممكن. سو كي impossible et donc S égale ensemble vide. Donc هذا هو le premier cas. Donc غادي ندوزو للدوزيام كا إلا كانت m différent de 1. يلا دوزيام كا m différent de 1. مكتبش مزيان. دونك différent de 1 يعني غادا تبقى لك الشباب. يلا تبدا معايا النهار ديالك. دونك هنا غتبقى عندك x plus y plus m fois z إيكال 1. الثانية حتى هي سي لا ميم شوز. دونك غتبقى عندك m كاري موان m fois y plus h plus 2 m moins 2 fois z إيكال موان 2. دونك هنا غادي نجبد زد صافي. من هنا غادي نديتيرميني زد. زد غتعطيك هي 1 على 1 ناقص. اصلا من هنا غادي تبان لك خاصها الا جبدتي زد وجبتي هادي لتحت بالنسبه لك الاولاني غتبان لك بلي ام خاصها تكون ديما ديفيرون دو 1، مخاصهاش تكون كتساوي 1 لان غيكون عندك زيرو في الدينوميناتور في المقام. سي كلير. دونك غادي نعوضو صافي. غادي نعوض هذا هنا اش يولي عندك؟ يلا غادي نعوض زد في الدوزيام لين. هنا غتبقى اكس بلس y بلس ام فوا زد إيكال 1. دونك غتولي عندك ام au carré moins m y plus 2m moins 2. فاش غادا تضرب؟ غتضرب في 1 sur 1 moins m. دونك غادي تضرب في 1 sur 1 moins m. هاهي شحال غتساوي؟ غتساوي moins 2. وهنايا عندك z إيكال 1 sur 1 moins m.
داكوغ. دونك اش غيولي عندنا؟ غادا تسامبليفيا. شوف هنا فاكتوريزي ب 2، دونك غادي نخرج هذيك 2 غتبقى عندك هنا 1 ونحطها هنايا. داكوغ. دونك 2 غادا تولي هنايا. سي كلير؟ سيتادير غادا تمشي لك هادي مع هادي، غتمشي ومن هاديك سي 1 موان ام. نخليوها، دونك نخليوها لان عندك تما 1 موان. صافي خليوها، غير نخلي هادي. دونك سي دوزيام موان 2. فوالا. دونك غادي نكملو. اش غيولي عندك؟ نحاولو نحسبو هادي الشباب. يلا هادي نحاولو نحسبوها. دونك اش غيولي عندك؟ غادي نمشيو نخدمو ليها. نكملو هنايا. اليزي. سي اكس بلس y بلس mz إيكال 1. الوغ نحاولو نديفلوبيو هادي. صافي نحاولو نديفلوبيو. داكوغ. اولا نقدرو نخرجو هاد الموان. داكوغ. وتقلب. فهموني شنو غادي ندير؟ دونك بحال هنا نخرج الموان هنا، ياك؟ هاد الموان نديرو هنا وتولي عندك هنا 2. ها هي غتولي عندك 2 موان 2 وهاد 2 نجيبها هنا دابا. دونك نجيب هنايا 2. هنا غتبقى عندك 1 موان ام. صافي غادي نسامبليفي هادي مع هادي. داكوغ. اشنو غيبقى عندك؟ دونك غتبقى عندك ام او كاري. هانتوما شوفو معايا ديفلوبيو هادي. صافي. وهاد 2 دونك هانتوما غتبقى عندك ام او كاري فوا اكغيك موان ام اكغيك. فوالا. دونك موان 2 ايغال موان 2. دونك الى هادي غتمشي مع هادي دونك غتبقى عندك هنا زيرو، هنا غادي تبقى زيرو، هنا غادي تحيد هاد موان 2. دونك هنا نقدر نفاكتوريزي. باش نفاكتوريزي اكغيك؟ سي كلير؟ دونك غتبقى عندك اكغيك فاكتور. فوالا. دونك غتبقى عندك ام او كاري موان ام فاكتور اش فاكتور اكغيك. وهنا غتبقى عندك زد إيكالا 1 سور 1 موان ام. نقدرو عاوتاني نخرجو ام، يعني تولي عندك هنايا إيكغيك فوا ام، وهنا تبقى عندك 1 وهنا تبقى عندك ام. فهمتو البلان؟ صافي. فوالا. دونك هذا هو لو سيستيم. الوغ هنا عاوتاني غادي نيتوديو واحد لي دو كا. غادي نشوف فاش تكون الام ايكال زيرو وفاش تكون الام ديفيرون دو زيرو. داكوغ. دونك الا كانت الام ايكال زيرو غادي نبدا بهاد الكا هذا. يعني بحال هاد لي دوكا راهم داخلين في هذا. غادي نديرهم غير نديرهم لكم بالخضر، ما عرفتش غيبان ولا لا. دونك الا كانت ام سي ام ايكال زيرو، يلا اش غيولي عندك؟ الا كانت الام كتساوي زيرو تبع مع الار ديالك. دونك غتبقى عندك تما اكس بلس ايكغيك كتساوي 1. دونك الام كتساوي زيرو، دونك هادي غتساوي لك زيرو. داكوغ. يعني ان الايكغيك غتبقى عندك هنا الزيرو كتساوي اش؟ كتساوي زيرو. واضح؟ الزيرو كتساوي زيرو حيتاش الام اللي كتساوي زيرو هنا ماشي الايكغيك. اتونسيون، الام هي اللي كتساوي زيرو، ايكغيك راه في ار ما عرفناش شحال كتساوي. هنا اش غتبقى عندك زد إيكال اش إيكال 1. مي هنا il faut faire attention. اشنو اللي غادي نكتب؟ واش نكتب اكس اون فونكسيون دو ايكغيك ولا ايكغيك اون فونكسيون دو اكس؟ فينا هو لا لين اللي خرجت لينا واحد الزيرو إيكال زيرو هي لا لين الثانيه هي اللي فيها ايكغيك. دونك انا كنحافظ على ايكغيك  صافي. يعني اش غيولي عندك؟ غتولي عندك بلي
x égale 1 moins y. y راه هي y d'accord و z راه هي 1. يعني لي نومبر دي سوليسيون s هما اش هما 1 moins y 1 سلاش y كينتمي ل r لانني خليته كوم واحد البارامتر. سي كلير خليته كوم بارامتر. اجي معايا دابا الا كانت الام ديفيرون دو زيرو ماشي هي اللي كتساوي زيرو صافي ام ديفيرون دو زيرو دونك اش غيكون عندك سي ام ديفيرون دو زيرو. غادي نكتبها هنا غادي نكتبها بالخضر. دونك الخضر هنا ما كتبش غادي نحركو باش يكتب. دونك دابا غادي نديرو سي ام ديفيرون دو زيرو. الوغ واش غيبقى عندك وليدات؟ دونك غيبقى بلي هنا غتبقى عندك اكس بلس y بلس ام زد إيكالا اش إيكالا 1. دونك هنا إلا كانت الام هي اللي ديفيرون دو زيرو دونك الإكغيك غتكون هي اللي كتساوي زيرو ياك، لأن هادي ديفيرون دو زيرو ياك، هادي ديفيرون دو زيرو دونك باش تكون هادي كتساوي زيرو خاص الإكغيك تكون كتساوي زيرو. سيتادير إكغيك اش غتساوي إيكالا زيرو. ألوغ زد هي 1 سور 1 موان ام. مفهوم؟ يعني زد غتكون هي 1 سور 1 موان ام بويسك زد إلي ديفيرون دو زيرو دونك غادي تبقى زد هي 1 سور 1 موان ام. دابا غادي نمشيو نعوضو الإكغيك و زد في لا لين نيميرو 1 باش نديتيرمينيو إكس. اش غيولي عندنا؟ دونك كتولي عندك إكس بلس اش ام فوا 1 سور 1 موان ام إيكالا 1. إكغيك إيكالا زيرو زد غتساوي لك هي 1 سور 1 موان ام. دونك هنايا هادي نلوحوها للكوتي لاخر اش غتولي عندك إكس غتولي هي 1 موان اش موان ام سور 1 موان ام. دونك اللي غتساوي لك اش دونك هنا غتكون 1 موان ام دونك هادي في هادي غتكون سي 1 موان ام موان اش موان ام يعني 1 موان دو زين. فوالا هي 1 موان دو زين. سي كلير؟ دونك سيتادير اس شحال غتساوي لك؟ اكس هي 1 موان دو زين سور 1 موان ام. إكغيك هي شحال؟ هي زيرو. زد هي 1 سور 1 موان ام. اي فوالا دونك النومبر دي سوليسيون في لي كا كاملين في كاع لي كا لي شفنا داكوغ. الا فهمتي ليا هادي غادي تقدر تحل اي سيستيم كيف ما بغا يكون. دونك ها الكا الاول الثاني فيه دو كا. سي كلير؟ دونك غادي نجي نشوف واش التليفون مازال كيصور. سي وي غادي نعطيكم واحد الريزومي. الوغ مازال كيصور دونك غادي نعطيكم ريزومي. هنايا كنهضر بشويه لانه الليل دابا راه كنصور مع جوج ونص داكوغ مع جوج ونص ديال الصباح. يعني الناس كيكونوا ناعسين داكشي علاش ما كنغوتش لي فيديو اللي كيتصوروا في الصباح راه كنغوت فيهم اكثر. الوغ غادي نمسح هنايا باش نعطيك ريزومي على لي سوليسيون. يلا يلا دونك ريزومي. الكان الاولاني سي ام ياك، يعني سي ام ايكالا ماشي ديفير دونك سي ام ايكالا 1. هذا شنو كنا لقيناه؟ اس هي ensemble vide d'accord. Si m différent de 1 كتساوي 0 كاينه différent de 1 و إيكالا 0 داكوغ. حاولوا تفرقوا بيناتهم
دونك الكا التاني الام ديفيرون ou bien نديرو m égale à 0 c'est m différent de 1 ou différent de 0 و m différent de 0 هي هادي عندي solution unique اللي هي هادي داكوغ كاين عندنا une solution unique يلا اللي هي h s هنا هي 1 moins 2m sur 1 moins m 0 1 sur 1 moins m d'accord donc والكا الثالث هو الام ايكالا 0 داكوغ في الكا الثالث سي ام كاينه عندنا اون انفينيتي دي سوليسيون عندي بزاف دي سوليسيون انفينيتي دي سوليسيون احتاج تكتبوا لا سوليسيون تكتبهاش اون فونكسيون ديال لو بارامتر y هذاك y راه كينتمي ل r سيتادير غادي تكون عندي واحد انفينيتي دي سوليسيون اللي هي هذه دونك الاس في هذه الحاله كنا لقيناها هي اش هي 1 موان y فيرغول 1 زد ما كتبتهاش لا فوالا زد هي واحد افيك y راه كينتمي ل r واش فهمتوا علاش انفينيتي دي سوليسيون حيت y راه كتفاري y راه كتفاري من موان انفيني حتى بلوس لانفيني سيتادير غيكونوا عندنا بزاف لي سوليسيون في ار اي فوالا دونك جيسبر تكونوا فهمتوا هاد لابليكاسيون فريمون ابليكاسيون مزيانه بالنسبه لهاد الموديل هذا كنوقع فيه ان بروبليم ماشي غير فيه العام اللي فات في اس 1 و اس 3 كان عندي البروغرام شارجي دونك ما قدرتش انني نكمل البروغرام داكوغ حاولت ندير غير لي لايف الترموديناميك كنت كملته في لي لايف يمكن 3 لي لايف درت فيه الترموديناميك كامل في الباج ديالي في فيسبوك ما كنتش قدرت انني نكملو لي ظروف ما كان عندي البروغرام فريمون شارجي الو دابا غادي نحاول ان شاء الله نكمل معاكم دونك قولوا لي دابا من وراء هاد لي سيستيم لينيير دونك شفنا لا ميثود دو غوس غادي نزيدكم ميثود واحده اخرى اللي هي لا ميثود دو كرام من بعد غادي ندخلوا للشابيتر الثانيه واش تبغيو نديرو فيها لي نومبر كومبلكس او تبغيو نديرو فيها لي بولينوم جاوبوني في لي كومونتير وحاولوا تبارطاجيو هاد الفيديو هذا مع لو ماكسيموم ديال صحابكم داكوغ وحاول دير ابوني في لاشين باش يبقى يطلع لك كل فيديو رحتو يطلع لك سي كلير يلا تصبحوا على خير والله يعاونكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.